يا اخي انت ذاتك مرة عارضه، يا اخي كرهتيني البيت ده ذاته. انا مما اخذتك عذبتيني عذاب شديد. انت من هنا وبيت ابوك بس طلاق، اطلقك وكرهتك وما اقدر اشوف وشك ده نهاية كله كله. انت مرة عارضه يا اخي، يا اخي 18 شافع انت ارنب يا اخي، عذبتينا وكل يوم طاولة عيش. يا اخي انا عندي فرن ان هو يا مرة هوي. شوفي ده اقول لك حاجة، والله شفت عيونك دي لقددي لي واهلك بس بيت ابوك اطلقك. طب منو انت؟ منو؟ منو انت؟ منو؟ خلي المدام تمشي. شنو المدام دارين باك ما معلش انا معاك كلام، انت خلي المدام تمشي، معلش يعني. امشي جوا يا اخي، خاتيني انت يا اخي، نشوف ديل مالهم. يا اخي لكل مشكلة الف حل. ما اخي ما في اي حل، المرة دي ما عندي اي حل، هلا بس. خلاص عديلة. دار اطلقها الليلة دي. لا لا لا. بس على الليلة اطلقها. استهدى بالله، استهدى بالله، استهدى بالله. لا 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 لا، بس اسمعوا كلام يا جماعة، انتوا دارين شنو؟ لا مشكلتك شنو انت؟ ده يودي المرة دي هلا يا ابوها. ما بس توديها هلا يا اخي، ما دي مسكينه. يا بلي 18 شافع يا اخي. لا حول ولا قوة الا بالله. يا اخي ده شنو ده يا كل يوم طاولة عيش؟ لا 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 لا، كثير والله كثير. لا ما ممكن يا جماعة. كده اديني يدك اول حاجة. يخربك بحلة. لا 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 لا، لا، لا. ما تخاف ما تخاف، انت ما تفهم غلط. بس اديني يدك، تعال. يا اخي ده فيها شنو انت؟ معلش، يا اخي دي داير بها شنو؟ لا ما في حلول، في حلول لما هي حلول؟ قرب قرب جاي، قرب جاي، قرب جاي، قرب جاي، قرب جاي. دي اسمها الغمطه، ها؟ دي اسمها الغمطه. يا مرة ولع النار، ماشي يجيب الخضار واجيب لك الملابس والبسك الشوف عليك كلهم. أنا ما قلت لك الجيب مشكلته، والله مشكلته الجيب. كل السودانيين لا. مشكلتنا الجيب. شهادة الروضة قريناها وما نفعت. شهادة المدرسة قريناها ما نفعت. يا حق الجامعة برضو ما نفعت. لا يا ورقي ولا انا لاحقك، تب لاحقك. يا زول اجيب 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 اجيب، تنتحر انت؟ تنتحر؟ كم انا ما في انا زرت. يا زول بسم الله. مالكم جاني من وين؟ يا زول استعن بالله. يا اخي داير انتحر. لا تكفر بربنا انت، قول بسم الله. انت عارف يا استاذ، دقيقة اصبر اصبر. لكل مشكلة قالوا حق ورقي. عندها كل مشكلة واحدة عندها قالوا عندها الف حل، دي حلها بسيط الاستاذ بيحلها لك. اصبر افتح يدك. داير تديني شنو؟ يا اخي افتح يدك. ما انا ما لاقي الشهادة. ما دردك شهادة. ما دار شهادة. لا لا ما ردك شهادة، ما ردك شهادة، ما ردك شهادة. قروش؟ اسمها الغمطه هاي. حطها في القروش دي زي ورقي ده. لا لا دي قروش ولا اصلية. ما مزوره؟ لا لا دي قروش اصلية. انت متاكد؟ هاي والله قروش دي اصلية. الدنيا زحت ليك وفرجت ليك يا اخي. بتفرق انت بعد ده. بس ده اللي ما لقى جيبه نسى ورقة جوا كلها، نسى ورقة ذاته نحن انسانه. السودان كله مشكلته جيبه. الشيخ سلامتك يا زول. الله يسلمك يا هذا مالك؟ الله يبقى علينا، الله يخلي، الله يمرك شهيد خلاص. والله لا قدرت اتعالج، هذا والله بطني طمة زاد يا ابوي، خليني بس. شفت لك عشر قرقش بتبقى تمام. والله ما لقيت اي حل يا ها؟ ابوي، ولا لقيت اي حل، بس خليني بس يا ابوي. الله يا ابوي زي حاجة ده استفرغ ما استفرغ فيك زي حاجة، يلا يا ابوي. لا حل ثاني ان شاء الله. يلا يا ابوي. اها في زول عيان. يا اخي ده ده منو ده؟ الشيخ يهضرب ساكت، انا داير اموت، شوف عدل وبقول له عليهم 10. عرفت ليك مشكلته شنو؟ عرفت مشكلته شنو؟ هاي شوف عينك هسي. يلا لكم عليكم. فرح. هو ده العيان. ياخذ العيان تمام. داير يموت. انا قلت له العشر والماسكيت. يا اخي انت كتلة يا اخي. الشيخ اخذتها. عيان؟ يلا يا والله اخذتها يا نار اموت يا عليك الله، بس عارف مني عليك الله ولا زين ابقى عليهم 10 اخذتها. الشيخ يقول افتح يدك ها. ها دي الغمطه، الغمطه. قروش هاي يا مرة اعمل الخضر، اعمل النار دي، النار دي اجيب الخضر ده واجي هذه الهب. انا قلت لك المرض بتاعه ده من الجيب. ما في زول عيان، في زول مفلس. السلام عليكم شباب. مرحب، تعرفون انتوا؟ دارين مني قروش؟ لا. طالبيني؟ لا ما طالبينك يا مشكلتكم شنو؟ انا مليان ديون، حيطه دي طالباني. شافع الصايد ده طالبني. عندكم مشكله؟ ادينا لي فانا ماشي تاخذ لي السبغه السمامه. لا ما تتسمم يا اخي. يا اخي التشابه. دار انتحر. لا ما تتسمم، ما هذا ما تتسمم. موضوعك ده محلول ساهل، محلول، حل تدي الحل طوال ان شاء الله يبقى كويس. لك مشكلتك انت، قول خير بس، مش اي مشكله بنحلها لك انا. كدي بدك افتح يدك. قد للفخ بس للفخ. لا. لفخ للفخ ما شغال. ما تنفخ ما تنفخ. ده نحل لك موضوعك ده تبقى تمام 100 100. هذا خرج هذا. مشكله محلوله هذول. امسك دي اسمها الغمطه. قروش؟ هذه قروش. حقيقيه؟ حقيقيه هاي. ما مصدق انا. دي قروش حقيقيه يا زول، بعد ده تعيش حياتك وتبقى تمام 100 تغش فينا يا زول؟ وتتزوج وتشتري تغش حاجة فيني؟ سمحة. لا بغشك، لا. غش فيني، غش فيني انت كذاب. يا جماعه دي مشكله شنو؟ هنا مشكله حليناها الا المشكله دي. لا.